Coucou البنات، صباح الخير. Bonjour, bonjour, كي صبحتوا؟ Ben, j'espère que vous allez tous bien. ان شاء الله راكم كاع بخير. رايحة ندير الفطور تاعي اليوم، بغيت نقسم معكم هاد la recette باه تشوفوا. Voilà, غادي ندير les pâtes avec الخضره. Vous allez voir comment c'est, parce que كاع ما حطيتهمش قدامي. غادي نوري لكم شنو درت. راني قطعت الكاروطه، نقيتها وغسلتها وقطعتها طويله. Je vais vous montrer. نقطعوها طويلة كيما هكا. Et c'est bien ça pour les végétariens اللي ما ياكلوش اللحم, c'est très bien. وتقدروا ديروها بلا لحم aussi. ديروا الخضرة كيما هكا. هادو les carottes وهذه الكابويه الخضراء، شوفوا كيفاش مقطعتها طويلة comme ça, fine. Après, je vais vous montrer avec quoi je l'ai fait, hein. وهنايا راني موجده البصله الحمراء، بصل الاحمر مقطعته رقيق، وعندي هاد البصل aussi باه نزيده، يعني عاد ما قطعتهش، نقطعها après، وفلفل الحمراء طويلة. Voilà كيفاش راني مقطعتها. وراني غاسله اللحم تاع الدجاج، mais ماكمش obligés ديروه، ماكمش obligés، انا غادي ندير غير شوية، وهو تاني اللي مقطعته بالطول رقيق وطويل. شوفوا راه مقطع مغسول كما راكم تشوفوا. وني طحنا شوية تاع الثوم و la sauce tomate، وموجده الزيت تاع زيت زيتون كما راكم تشوفوا، زيت زيتون. موجده la sauce تاع باربيكيو، موجده l'arôme تاع الماجي، وموجده la sauce تاع الماجي. هذه pour la marinade، هذه pour la marinade، وهذه c'est une sauce. انا غنديرهم في زوج. وموجده الفلفل الاسود الحر، du poivre، كركمه، كركم، gingembre. Voilà, غادي نوري لكم كيفاش قطعت الخضرة. شوف البصله طاحت. تقابضوا حبه كابويه تغسلوها كي تشوفوا وديروا لها كيما هكا. لا استغفر الله، شديت ديت ال couteau الاخر. الا عندكم un couteau كيما هذا باه تجيكم خطه, c'est tout. Mais vous êtes pas obligé de faire ça. نقلع لها الخضوريه شوية, c'est tout. كما تشوفوا, mais vous êtes pas obligé de faire ça. انا راني غير نوري لكم كيفاش ديروا الا بغيتو ديروا. كي تقطعوها كيما هكا، نقصوا لها الخضر منها، قبضوا éplucheur économe ايوا وتحلوا كيما هكا، plutôt couper à cette façon. تشوفوا من بعد هذاك الوسطاني اللي يبقى لكم ما تقيسوهش، قلعوكم بزاف، خلو غير واحد شوية، parce que هذاك الوسطاني اللي بقى لي وين راه يا ربي غادي ندير به la soupe. Regardez, الوسطاني هذا كيبقى لي ما فيش الزريعه بزاف، rien du tout. كم تشوفوا غادي نزيد عليه الكرافس، حبه بطاطا، وندير عليه la soupe. ندير la soupe باش ما نقيسهمش، ندير الكرافس، ندير عندي كاع هادو. Bon, نعاود نوريكم واحدة اخرى باش تشوفوا. Regardez. هيا نقطعو بالطول. voilà كما راكم تشوفوا لازم تجي فيها شوية تاع الخضر في الحواشي. هيا و les carottes c'est pareil، قبضوا la carotte toujours avec l'économe وهبطوا هكا، كاينه غير بالعقل عليكم نتوما تجرحوا رواحكم. voyez بالطول، toujours بالطول، سوا كبيرة سوا صغيرة كما بغيتو نتوما الكاروطه اللي تشروها، وتهودوا غير بالعقل هكا. Et vous faites ça toutes les côtés. Voilà mesdames, c'est vraiment facile hein. Voilà باه تجي يجو في les pâtes راحكم شابين. راني غير ما درتش القزبر، من بعد ندير القزبر المعدنوس. يا ربي chaque fois نغلط بين القزبر والمعدنوس. المعدنوس دوك غادي نشعل على la plaque نديرها تحمى باش نقلي شوية داك اللحم. خاص اللحم يتقلى مليح مليح. غادي نديرو الزيت واحد une bonne quantité، نديرو واحد الكاس قل ربع تاع لاتاي. voyez الكاس تاع لاتاي، وعارفين بلي صح. وانا غادي ندير كي ندير les pâtes ما غاديش ندير comment dire المرقه، parce que les pâtes راني مغليتهم بالملح، مطيبتهم. نوريكم راني وجدتهم هما الاولين، راهم طايبين كم تشوفوا، راهم طايبين ماشي حتى يخسروا، خاصهم نخليهم شوية خضرين. نديرهم على جهة كما قلت لكم. اللحم غسلته وخليته يقطر. voilà تاع الدجاج ما تكثروش، surtout الملح، parce que الماجي كاع اللي غادي نديرو فيهم الصوالح شوية مالحين. غادي ندير غير اللحم شوية. voilà خليه مليح يقلع، parce que ماشي حندير الماء في la marmite. كما راكم تشوفوا خلوه مليح ينقلع. شوفوا كيفاش راه محمر اللحم تاع الدجاج، محمر bien. غادي نزيد عليه البصل، البصل اللي عندكم الاحمر ولا الابيض ولا اللي كاين. هنايا غادي نقلوه، ما لازمش نقلوه حتى يخسر، لازم يقعد هكا كيما وشي. Il faut qu'il reste un peu croquant. غادي تقولوا c'est quoi ça, mais vous allez voir سيوها من بعد والله غادي تعجبكم. خليه واحد 5 minutes هكا كده، من بعد نزيد عليه الخضرة اللي قطعتها، الكابويه، les carottes، البصل هذا الطويل، هيا وفلفل احمر. البصل قطعوه صغير هكا كينا في الماتير كيما هكا. غادي نقطعه هنايا قدامكم والفوق راه يطيب الاخرى. يجي شباب في le goût تاعه، طيبيوه ما تندموش عليها. Franchement c'est un repas vite fait، الواحد كي ما يكونش عنده ولا ما لازمش يدير اللحم، c'est pas obligé. ديرو un cube تاع الدجاج، ال cube اللي عندكم. تشوفوا ساعة ساعة نخلط باه البصل ما ينحرقش sur le côté. غادي نزيد هاد البصله اللي نقطع فيها. غادي نزيد هاد البصل، شوفوا غنقطع découper. بدا يدبال شوية، واحد 3 minutes à peu près ولا 4. تجي واحد الماكلة ما عندي ما نقول لكم، واحد les pâtes vraiment bien. C'est une recette chinoise. Les Japonais, les Chinois يطيبوا كيما هكا. اللي ما يبغيش اللحم ياكل، اللي ما يبغيش ياكل c'est-à-dire les végétariens، هو يدير كيما هكاك وما يديرش اللحم، ce n'est pas obligé. بعد غادي نزيد نشوفوا les poivrons فلفله قطعتها ثاني طويلة. هاكا نزيدو كاع الخضرة، نزيدو هاد les carottes من يطيبو غادي كاع يدبالو. هاد la quantité اللي راكم تشوفوا فيها كاع تولي صغيرة، كلشي غادي يدير. الثوم غادي نديره مع التالي، ما بغيتهاش نديره هو مع البصل الاول، نديره en dernier exprès باش لا يطيح الحار. Voilà واحد 3 تاع السنينات تاع الثومه. غادي ندير مغرف نقص شوية باش ما ينحرقش تاع شي gingembre، وحده كركمه، انا نبغي كركمه نزيد نص، البله تاعها تعجبني. الحروف ديروا نص مغرف، ما تحروهاش الا ولادكم ياكلوا. هاي وغادي نزيد les sauces، l'arôme pour mariner تاع الصوجا، انا ندير مغرف تاع ماكله bien pleine. وغادي rajouter هذه كذا اللي ماشي معمره بزاف، ونزيد هاد la sauce. Sauce de saveur. شوفوا عندي la sauce tomate هنايا، غادي نزيد عليها 2 مغارف ولا 3 تاع الماء، pas plus، parce que les pâtes تاعكم راهم طايبين. نجيب غطيه باش نوريكم بلي شحال غادي ندير في الماء. Regardez. وحده، زوج، 3، c'est tout. خلطو باش تجي فيها بنه. Alors هنايا اللي لكم زوج تاع المغارف باش تخلطوا. والملح faites attention parce que soja et l'autre sauce مالحين. غادي ندير غير شوية شوية باك، شوية شوية شوية، ما تكثروش. Bon حنايا على بالكم بلي الملح تاعنا ما يخلعش. Voilà نقصوا ليها الغاز باش يدبالوا الخضرة هذيك تدبال. Voilà ومن بعد نشوفها كي طابت ندير ليها les pâtes، ماشي طيب حتى تحرحر، faut qu'il reste croquant. On est bien d'accord, faut que les légumes ils restent croquants. La sauce تاعنا راهي طابت، الخضرة راهي طايبه. شوفوا هنا، regardez. شفتوا كي طايبه كيفاش طلقت الماء على هذوك 3 مغارف ولا 4 اللي زدناهم تاع الماء. ودروك غادي ندير مغرف تاع la sauce تاع باربيكيو، غادي نديرها قبيلة، نديرها دروك باش تطلق البنه شابه bien pleine. Voilà ونخلطها ومن بعد ندير les pâtes تاوعي. كي ندير les pâtes نقلعها من فوق الغاز، faut pas la laisser dans la plaque parce que les pâtes راهم طايبين. من بعد نخلطوهم مليح في la sauce. اللي تدوروهم باش تطلعوا هذيك la sauce فوقها. خلطوا مليح باش هذوك les pâtes كاع يدخل فيهم la sauce. تشوفوا راهي يبان لكم غاية. Oui من بعد نزيد عليهم هذا القزبر، راكم تشوفوا خليته كبيرة، خليت des feuilles comme ça. الا كتقلبوه ما تقطعوهش، خلوه en feuilles يقعدوا ورقة هكا كينا. De toute façon كي غادي تخلطوه غادي c'est-à-dire يذوب في la sauce، عارفين يتكمش باه يجي شباب، باه يبان فيه هذه راهي المجان. نجي نديرها من هنا. دروك نطفي الغاز، ما يليقش يطيب سباكيتي، ما يليقش يطيب خاطرش يطيبه، وكان تخلوه فوق النار يولي غير عجين. غير خلطوه مليح c'est tout. Voilà ها الفطور تاعنا وجد. وهذاك القلب تاع الكروطه والكابويه la courgette، انا شتا درت نقيت حبه بطاطا، خرجت الكرافس كان عندي في ال congélateur، ودرت une soupe. درت une soupe كما عارفين حنا عندنا البرد هكذا كينا تحمينا. اللي يبغي ياكل la soupe ياكل la soupe. Voilà يكون يتويتو. غادي نوريكم في الطبسي، غادي نكون في الطبسي وتشوفوا. حاجة نتوما لا بغيت انايا ندير سباغيتي طويل، نتوما لا بغيتو تهرسوه هرسوه، كاين اللي ما يبغيهش طويل. كما ها هو المعدنوس فوقه راه جاي مزوق، اللحم راه فيه تاع الدجاج مطروفه طروفه راهم مخزونين لداخل. ايه طروفه تاع الدجاج راهم مخزونين parce que قطعتهم رقاق رقاق هكذاكا. طيحت شوية. و la soupe تاعنا راهي واجدة، هذاك الكاب تاع الكروطه وتاع الكابويه زدت عليهم البطاطا، زدت عليهم الكرافس، وزدت عليهم نص حبه تاع comment dire les navets اللفت كان عندي زدتها عليهم. طيبت طحنت كل شيء ودرت مغرف تاع la crème fraîche dedans et puis voilà une petite soupe. واليوم باش نقيسهم خليتهم faut pas تضيعها. ها voilà وينا الطبسي تاعنا. سيوه وتشوفوا تعرفوا يجي بنين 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 très très bon. هنا بكم ما بغيتش الطباسه يكونوا شوية طاشين، هذا ما شتحش، هذا غير شوية برك ما شفتهش والسيب. Voilà واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة. Je vous dis à la prochaine fois ان شاء الله يا ربي. صحة فطوركم ولا صحة حشاكم. نطوق معاكم ولا بغيتو شوية باش نقول لكم كيف جا. Trop bon, trop trop bon. خاطرش كاع هادوك اللي درناه فيهم، درنا الكيتشوب، درنا la sauce تاع سوجا، درنا la sauce تاع ال marinade soja aussi، عطات لهم بنه شابه. Mais ما عندي ما نقول لكمش اشباب. La soupe تاعي ثاني هي ما عندي ما نقول لكم. شوفوا veloutée ها كيف جات ثقيلة. Voilà اش نقول لكم، شهيتكم في الجنة وصحة فطوركم ولا حشاكم، ونقول لكم بقاو على خير et puis à la prochaine recette ان شاء الله. هيا بقاو على خير، bisous bisous، بسلامه.